Bonjour mes amis, j'espère راكم بخير. La recette تاع اليوم les donuts اللي راح يجوكم بزاف هايلين وخفاف طريين، وعلى بالي بلي حديروا بهم حاله في هذا الصيف وراح تقعدوا غير تعاودوا فيهم من كثرة خفاف وبنان. كملوا معايا la vidéo حتى الاخر باه تفهموا مليح la recette. عندنا كاس حليب دافي مع مغرف كبيرة خميره تاع الخبز، 3 مغارف كبار تاع السكر ومغرف صغيرة تاع الملح. نخلطو مليح المكونات ونزيدو 2 حبات بيض مع مغرف صغيرة تاع la vanille ولا l'extrait، ونزيدو 2 كيسان تاع la farine نحركو مليح بال fouet. كا نقعدو نزيدو la farine حتى نتحصلو على عجينه تكون تتلاصق وماشي متماسكة مليح باه يجوكم بزاف خفاف. شوفوا العجينة كيفاه جات خفيفة وتتلاصق. لازم القوام تاع العجينة يكون هكذا. لازم يكون يتلاصق. نزيدو مغرف كبيرة معمره مليح تاع الزبدة ولا 50 غرام تاع الزبدة تكون طرية. نقعدو نعجنو حتى تدخل كاع هذيك الزبدة في العجين. العجين يخمر حوالي ساعة. ودوكا راح ن préparer معاكم ال glaçage تاعنا. عندي chocolat blanc و chocolat noir. Chocolat blanc عندي 100 غرام تاع chocolat blanc، زدت لها 50 غرام تاع كريمة طازجه، 100 غرام تاع chocolat noir، زدت لها 100 غرام تاع la crème fraîche. وكما شفتوا لازم تكون la crème fraîche تاعنا سخونة باش تذوب مليح الشوكولا. ال glaçage تاعنا وجد، قسمته على 3. الاول درت له l'extrait banane، و deuxième درت له l'extrait تاع noix de coco، troisième درت له ال fraise باه يجونا plusieurs goûts. بعد ما العجينة خمرت نكسروا الخمور. La farine في ال plan de travail نحطوا العجينة ونزيدوا تان الفرينة من الفوق. كيما على بالكم العجينة راهي بزاف تتلاصق، لازم نديروا لها la farine باش تعاوننا كي نحلوها، وتاني باش كي نرفدوا الحبة تاع الدونات ما تلصق لناش من تحت. كيما راكم تشوفون نحلوا العجين على سمك 1.5 سنتيمتر، ما تكون رقيقه ما تكون خشينه. انا استعنت بواسطة ramequin ولا كاس ولا moule تاع الدونات كيما تحبوا. نكملوا نحطوهم فوق un papier cuisson، نخلوهم يخمروا شوية. وانتم تكونوا حطيتوا الزيت في المقله تسخن. بعد ما الزيت تسخن نحطوهم يتقلاو على نار متوسطه ونرموا عليهم الزيت من الفوق باش هكا يتنفخوا مليح ويطيبوا. بعد ما يطيبوا شوية من تحت نحو هذاك ال papier cuisson، وكي يتحمروا نقلبوهم، ولازم ترموا عليهم الزيت من الفوق باش هكا يطيبوا مليح ويتنفخوا مليح. Voilà كي يطيبوا ويتحمروا مليح نحطوهم في الكسكاس باه يتقطروا من الزيت تاعهم. ما تنساوش تجربوهم، راح يجوكم بزاف هايلين، وعلى بالي بلي ولادكم راح يهبلوا بيهم. واذا عجبتكم la recette ما تنساوش ديروا j'aime وتابونيو وتبارطاجيو. تقطروا les donuts تاعنا نقلاصيوهم بال glaçage اللي وجدناه. لقيتو ال glaçage تاعكم تقال تقدروا ديروه في ال micro-ondes راح يخفف لكم. Et pour la décoration ديروا واش تحبوا واش كان عندكم. زادوا لهم بنه بزاف هايلة. ولازم تكون نوعية تاع الشوكولا لازم تكون مليحة باه يجيكم glaçage بنين. وكما راكم تشوفوا هذا هما les donuts تاعنا جاو بزاف بنان، جربوهم وراح تشوفوا باللي جاونا بزاف خفاف. ان شاء الله la vidéo تكون عجبتكم، ونتلاقاو ان شاء الله في وصفه جديدة ان شاء الله. Bon appétit.